تخيلوا معايا اللص دار عمليه ديال السرقه وبلا ما يستعمل لا قوه لا حتى شي حاجه. ملي كنهضر لكم على عمليه السرقه ما كنهضرش على عمليه سرقه بسيطه، كنهضر على عمليه سرقه كبيره بزاف وتسميت بأذكى سرقه في العالم. وهذا السارق دار اكبر عمليه سرقه في تاريخ اليابان. السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى تكون اموركم مزيانه. اليوم قصه جديده، موضوع جديد. اليوم جبت لكم قصه واعره بزاف، اذكى عمليه سرقه مرت في تاريخ اليابان. اللي بغى يعرف الخوت التفاصيل بقى معنا حتى النهايه ديال الفيديو. ما فيه باس تفرجتي في الفيديو خبط لايك، بارطاجي الفيديو مع صحابك فضلا وليس امرا. واللي مشترك معنا مرحبا به، اللي ما مشتركش يشترك باش يوصلوا كل جديد. خوت بقاو معنا حتى الاخر باش تعرفوا التفاصيل ديال هاد العمليه الخارقه. العقل المدبر. هاد السرقه خوت ماشي سرق 20,000 ريال مغربيه ولا 100 مليون ولا. هاد السرقه خوت سرق 300 مليون ين ياباني. واللي زوين الخوت في هذا الامر هو انه سرقهم بدون ما يستعمل ولو ذره واحده ديال العنف. كيفاش دار حتى سرقهم؟ هادشي اللي غنعرفوه ان شاء الله في النهايه ديال هذا الفيديو. هاد القصه الخوت وقعت بالضبط سنه 1968، وفي هذاك الوقت كانت اليابان قوه اقتصاديه عظمى وهي لازالت قوه اقتصاديه. وفي هذاك الوقت كانت اليابان كتدخل بزاف ديال الفلوس، كاين بزاف ديال الخدمه، كاين بزاف ديال الشركات، كاينه روينه نايضه. يعني البلاد مدخله الفلوس بزاف، والبلاد ملي كتكون مدخله الفلوس بزاف والخدمه كاينه بزاف، يعني البنوك كيكون فيهم سيوله ماليه كبيره بزاف. وهذا الشيء اللي غيخلي اللصوص كيحطوا بين عينيتهم البنوك، حيت البنوك فيهم فلوس بزاف. دونك ومروا بزاف ديال العمليات ديال السطو على البنوك، ولكن من ابرزهم ومن اذكاهم هي هذه العمليه على واحد البنك سميتو نيهان. كيما قلت لكم سميتو نيهان تراست بانك. نيهان تراست بانك، كنتمنى نكون نطقتها مزيان. المدير الخوت ديال البنك وصلاتو رساله، وهاد الرساله الخوت وصلاتو مكتوبه على البيئه في البيئه حتى البيت ديالو حتى لدارو زعما وصلاتو. والمفاد ديالها زعما شنو فيها؟ هو انه لما جابش ليه 300 مليون ين ياباني غيفجر ليه الدار ديالو. وراكم عارفين الخوت اي واحد وصلو تهديد بحال هذا غادي يخاف بزاف. اول حاجه غيديرها غيمشي يبلغ الشرطه. المدير ديال البنك الخوت بلغ الشرطه، ولكن ملي كيوصل عاوتاني للبيرو ديالو في لابونك حتى هي كيلقى فيها نفس التهديد. وبقاو التهديدات كيوصلوه بنفس التهديد، كيوصلوا بزاف ديال المرات. وخا علم الشرطه المدير خاف ودار اجتماع مع الزبون مع الخدامه اللي عنده، مع العمال ديال هذيك لابونك الموظفين. كلشي قال لهم خاصكم تردوا بالكم وديروا اتونسيون، ربما غيكون عندنا شي خطر من هنا لقدام. وهذا الشيء اللي غيخلي الشرطه تحط مراقبه كبيره على البنك وعلى الدار ديال المدير ديال البنك. وبالضبط في 10 ديسمبر سنه 1968 كان على هاد لابونك خاصه خاصه تحط 300 مليون ين ياباني تحطوا لشركه توشيبا. راكم عارفين شركه مشهوره ما كتحتاجش التعريف. الطريقه اللي خداها المدير ديال البنك باش يصيفط الفلوس هذيك 300 مليون ين للشركه، هي دار 4 ديال الموظفين وزعهم في محافظ، وزع الفلوس ايوا داروهم شارجاهم في سميتو في ترونسبور النقل ديالهم ديال هذوك الموظفين وشدوا الطريق. لكن هما غاديين في الطريق قبل ما يوصلوا للشركه غيوقع واحد الشيء اللي غريب. الشيء المريب اخوت والشيء اللي كيبين الذكاء ديال هاد الله هو هذا، هو ان هاد الشخص هاد الشرطي اللي وقف على هذيك السياره ديال لابونك اللي هز الفلوس وقفهم وهضر معاهم. شنو قال لهم؟ قال لهم راه وقع واحد التفجير في مدير ديال البنكه، راه تفجرت ليه الدار ديالو، راه هو في حاله خطيره. وعاوتاني شنو قال لهم؟
قال لهم نزلوا قلبوا راه كاين خطر، قال لهم خصني نتفقد الطوموبيله اللي يكون فيها شي متفجرات، تكون فيها شي حاجه، حيت البنك كامل راه مهدد. هما تيقوا حيت عندهم تهديد، نزلوا هما بداو كيقلبوا عليه، والو ما لقاو حتى شي حاجه. هو يتحضر من تحت الطوموبيله لتحت، هو يقول لهم الدخان طالع. تخلعوا، قال لهم راه كاينه قنبله وغادا تنفجر. الموظفين كاملين دوك اللي كانوا في الطوموبيله هربوا تخزنوا. في واحد اللقطه ملي مشى داك الدخان، هما يطلعوا واحد الواحد ويلقى ما كاين لا شرطي لا طوموبيله. وهنا كانت المفاجاه، فين مشات الطوموبيله، فين مشى هاد الشرطي؟ احد الموظفين عيط على المدير ديال لابونك في النمره ديالو ويجاوبو. فرح ملي جاوبو، زعما ما ماتش في هذاك الحديث اللي قال لهم هذاك الشرطي. ولكن واحد اللحظه هما يبان لهم البلاصه اللي كانت فيها الطوموبيله مازال طالع منها دخان. قربوا هما يلقاو فيها فلام. هنا كيفهموا بان هذاك الشرطي راه مجرد حرامي ضحك عليهم ودا الطوموبيل ودا الفلوس. صافي الموظفين فهموا بشنو وقع، عيطوا للشرطه. الشرطه جات، ما لقات حتى شي دليل، لقات غير هذيك الدراجه هي مجرد دليل. ملي تفقدوا الامر لقاوها بانها ماشي ديال الشرطه اصلا، وقالوا لهم انه كان لابس زي ديال الشرطه، وما كاين حتى شي حاجه زعما اللي رسميه اللي تقدر توصلهم شكون هو هذا الحرامي. وهنايا كيبان بان هذا اللص خطط مزيان وعرف اشنو كيدير. اكيد ان الشرطه ما غاديش يدوزوا هذا الشيء بسهوله، حيت مبلغ كبير اللي تشفر من البنكه، وتشفر بواحد الطريقه خادعه وطريقه اللي ذكيه بزاف. ووزعوا بزاف ديال الضباط على جميع الشوارع الرئيسيه ديال مدينه طوكيو، وعلى بزاف ديال الضباط المهم. ولكن هادشي ما خداش مده طويله حتى كيلقاو السياره ديال لابونك اللي دا هذاك الشفار. لكن المشكل اللي وقع هو انهم هذيك البلاصه لقاو فيها السياره، لقاو كادر اخر ديال السياره. هادشي كيبين ان الحرامي الشفار خدا الفلوس ومشى بسياره اخرى. يعني داكشي ما بقاش عنده حتى شي اهميه، دوك النقاط ديال التفتيش اللي دايرين وكل شيء. يعني اللص راه مشى ودا معاه الفلوس، شنو غيديروا عاوتاني، كيفاش غيوصلوا ليه؟ وفي هذاك الوقت الخوت هاد العمليه ديال السرقه دارت بوم، وطلعت هي الاولى في جميع الصفحات ديال الجرائد اليابانيه. والشرطه ما بغاو غير يوصلوا يعرفوا كيفاش تدارت. غير الاطارات ديال هذيك الدراجه، كيفاش حتى ردها. تقريبا دراجه ديال الشرطه منين جاب هذوك المكونات ديالها، شنو دار حتى ردها بحال هكا. وعاوتاني الطوموبيله الاخرى كيفاش تغيرها، اللبس منين جابو، قلبوا جميع الخياطه جميع لي ميكانيسيان بدون فائده، ما وصلوا حتى شي نتيجه. والشرطه الخوت طبقا للمواصفات اللي وصفوها هذوك الموظفين ديال لابونك، استطاعوا انهم يوصلوا لواحد الصوره رسموها. وهذيك الصوره الخوت تصوروا الشيء الصادم انها وصلت ل 10000 110000 مشتبه به. يعني شكون غيكون فيهم، شكون هو هذا اللص الحقيقي؟ وهذاك الوقت اليابان طوكيو بغاو يصرفوا اكثر من هذاك المبلغ اللي تسرق باش يثبتوا الوجود ديالهم بانه ما كاين حتى شي قوه من فوقهم، باش حتى واحد ما يعاود يدير بحال هذيك السرقه. والمشتبه الاكبر في هذه القضيه اللي اشتبهوا به الشرطه هو المدير ديال البنك. كلشي كيقول ان المدير ديال البنك هو اللي داير هذه العمليه، حيت هو اللي كانوا كيوصلوه رسائل، هو اللي حيت العمليه ديال النقل ديال الاموال من البنك للشركه كتكون سريه، وغير هو اللي عارف، هو وشي موظفين اللي قلال. وبداو كيوصلوه الرسائل وما كاينش حتى شي حاجه. والطوموبيله ديال اللي دات الفلوس مشات بلا حراسه بلا والو. والمشتبه الثاني الخوت هو واحد الشيفور ديال الطاكسي، حيت كان ساكن بجنب البنك، وداك الصوره اللي رسمو على حساب المواصفات كتشبه ليه. الصحافه كتبت بزاف في هذاك الوقت على داك الشيفور ديال الطاكسي، حيت هو اللي كيشبه لهذاك الاوصاف، الرسم اللي رسموه على حساب الاوصاف. هو اللي قريب لابونك، ساكن حداها، هو اللي جميع الادله تقريبا ليه كتبوا بزاف. والشرطه دارت خطر الرعايه العام وشدات هذاك السيد واستجوبوه، لكن بدون نتيجه. ما اعترف ما حتى شي حاجه، يعني ماشي هو اللي دار شي حاجه، وطلقوه. وهاد الشيفور الخو ديال الطاكسي ملي خرج واخا ما تبتو عليه والو، جراو عليه من الخدمه، تأزمت حالته،
حتى واحد ما بقى بغا يخدمو، ما لقى قدامو غير الانتحار. المتهم الثالث الخوت وهو الاقوى في هادو بثلاثه، سميتو سانتو يوشيرو والعمر ديالو 19 سنه، وكان في عصابه محليه والاب ديالو كان شرطي وهو عنده سوابق. والصدفه انه فايت شدوه على السرقه ديال السيارات وهو عزاز عليه الدراجات الناريه بزاف. وزيد على ذلك الملامح ديالو تقريبا كيشبهوا بزاف بواحد 80% ولا 90 99 كاع في المية هذاك الصوره اللي رسموها الشرطه. وهذا الشيء كامل الخوت، هاد الادله اللي قلت لكم يعني الشرطه خلاتهم انهم يشكوا فيه بزاف ومشاو ليه بغاو يشدوه، لكن قبل ما يشدوه السيد انتحر صفاها راسه. هنا الشرطه قالوا 100% عرفنا قرار صافي وصلنا ليه، هو ينتحر وسال حياته. لكن قلبوا الدار ديالو ما لقاو فيها حتى شي حاجه ديال الفلوس. رجعوا السبب ديال الموت ديالو، ربما قتلو بواحد بواه شرطي خاف من الشوهه وقتلو، ربما العصابه اللي هو معاها قتلوه وداو ليه الفلوس، ودازت مده وما يلقاو عند واحد من هذيك العصابه بزاف ديال الفلوس وشدوه. وحتى لسنه 1975 تم غلق الملف ديال هذه القضيه بدون ما يوصلوا لحتى شي نتيجه. وشكون سرق هذا الشيء الله اعلم، ما لقاوش شي دليل اللي كبير. ودازت 20 عام، سنه 1988 الشرطه اليابانيه اعفت السارق من جميع التهم المنسوبه اليه حسب القانون الياباني. يعني ما بقى داير والو، يعني غير يخرج راه ما داير حتى شي حاجه. وهذا الحكم اللي خرج باش السارق ينوض يعترف، حيت صافي ما بقى عليه حتى حكم، يعني واخا يكون عنده الفلوس ما غيصوروا منه والو، لكن ما اعترف ما حتى شي حاجه وانتهت القضيه. هاد القضيه الخوت بقات بدون حل. في نظركم الخوت شكون هو اللي غيكون شفر لا بنك؟ واش هذاك المدير ديال البنكه، اولا الشرطي، اولا عفوا هذاك السائق ديال الطاكسي مول الطاكسي، اولا هاد الشاب اللي في عمره 19 عام واللي هو من عصابه، وقلنا العصابه لقاو عندهم شراو الديور وشدوا واحد منهم عنده الفلوس. شكون غادي يكون في نظركم هادو الثلاثه؟ خلوا لي خوش في كومونتير في نظركم شكون اللي غيكون الاقرب وهو اللي شفر الفلوس. كان معكم عمر وهابي، الى قصه قادمه ان شاء الله. كنتمنى تبارطاجيو الفيديو، لايك، شير الى اخره. تهلاو ليا في راسكم.